صح اليوتيوب. انا وليت خو بون انا شريت بروغرامور ولا مينيتري. نورمالمون سي ان بروغرامور باسكو تبروغرامي لها المينوطاج تاعها شحال تحب دور. صبت لها واحد شينوا درته لها او يمشي. انا درت ان ايسي وما يتباعش غالي تاع شينوا 300 دينار 30000 30000 300 دينار. شحال هي مخسره والمراه مسكينه راهي تعاني من ظهرها والاخر منها الشغل تاع الدار واعر وزيد الماشينه اون بان. الو راني وريت لكم كيفاش تفتح الماشينه لافي بريكولاج. هذا نتايا تقدر دير وانما كي تكون تخدم توجور رد بالك توجور ديبرونشي لاليمونطاسيون. كي تعود تخدم دون سو جور دو بيدوياج دو طرافاي توجور فو فيغ تري اتونسيون ديبرونشي وخدم. ما تخليش لاباري تاعك كواك سو سوا كوم اباري اليمونتي وتخدم. هذا منهي عليه توجور ديبرونشي لاباري. درك راني بدلت له لو سويتش هذاك لو بروغرامور راني بدلته. قلت لكم شريته 30000 ماشي غالي. دوك نوريكم وريت لكم كيفاش تحلوا لاباري. سي تري تري امبورطون. انا على هذا من اجل الباب هذا تاع كيفاش تحل لاباري اللي درت لكم الفيديو. سينو ما سا بور شونجي كو سا نا با دامبورطونس. باهي باسكو هذا تنحي دو فيس تعاود ترجع دو فيس سي تو. بون هاوليك انا راح ندير ان اسي. هاوليك بون هاوليك لو نوفو الي مونتي. راني درت ان تيست مازال ما سوديتش الخيوط دوك شويه نسوديهم. درت ان تيست. هاوليك لو نوفو. لازم تردوا بالكم كي يكونوا الخيوط هكذا عريانين ولا بريز مبرونشيه ردوا بالكم دراري ممنوع يدوروا قدامكم. هاوليك لو نوفو. هاوليك شريتو 30000. انا راح نديرو ان اسي. بسم الله. نروح لهنا جاني مديكالي شويه. هي نورمالمون هنا يحبس جاني مديكالي. سي ان برودوي شينوا معليش. المهم بور فيك سا مارش بور فيك يمشي. المهم او يمشي. هاوليك او يمشي. هاو الموتور لا توربين ماش تدور لا توربين باسكو جي روتيري لا كروا. لا توربين ماش تدور نحيت لا كروا. فوالا كنت راح نشري لها دوزيام كروا سوكو. هذاك لو بونوم اللي يبيع قال لي لا كروا تاعك مليحه سي با نيسيسير داشتي دوزيام كروا سي با نيسيسير. فوالا il marche. هذه هي. و بون كوبي نحبس باش ما تجيش فيديو طويله او يمشي نورمال عادي. دوك نرجعها كما قلت لكم ومن بعد ندير لكم بيت فيديو صغيره ونوري لكم كيفاش عاود غلقتها كما كانت دوريجين. السلام عليكم. اتوطالو صحيح. السلام عليكم اليوتيوبر لي زانترنوت. السلام عليكم. بون هذه سي اون ماشين ا لافي ا ريباري. راح لها لو سويتش لو بروغراماتور جور مينوتري بروغراماتور مينوتري. مصباح وانا نحوس في الانترنت. هادي جور دو ماشين لافي مخصوص في الانترنت ما صبتش عليهم بزاف. صبت غير دي غرون ماشين لافي. مي بار كونتر هاد لي بوتيت ماشين لافي دو 5 كيلو سي تري ديفيسيل باش صبت وحده في الفلبين فيديو اون انجلي. ça m'a donné l'idée comment on peut réussir à ouvrir le باش نلحقوا لهاد لابياس هادي بدون اطاله. هذا سي تا غوفير. لازم نروح نشري واحد. كيما هذا سي ان بروغراماتور. دوك نقطعوه هنايا كيما راكم تشوفوا. نقطعوه نروح نشري له واحد. هاد الفيديو درتها باسكو انا بيرسونالمون دخلت في اليوتيوب مصباح انا نحوس ما صبتش دي ماشين لافي دون سو جور قلال بزاف ما كانش. الوغ جي ديسيدي دو فير une vidéo في اليوتيوب. جي ديسيدي دو فير une فيديو. بون نحو السويتش هذا باش نروح نشري له واحد. قطعو منا هكذا كيما راكم تشوفوا. انا زيد قطع له هادو. راح نشري له واحد. فوالا بون هاد الفيديو على ماش درته لكم ماشي باش نوريكم بلي كيفاش باش تلحق لهاد لابياس. كيفاش تلحق لها دوك نوريكم. شوف هنايا هذا كيكون مغلوق هذا دوك لازم ندير له سيستم باش ما يهبطليش
ما يطيحوليش لداخل. نديرلو هكذا مع الرسول، كروشيهم هكذا. هذا كيفاش كان باش نوريلكم. بالكو او كاين هنايا تيو تاع الماء، بالكو تقطعوه غير بالعقل بالحذر. كيفاش كان هذا؟ كان مبرونشي هكذا، كان مبرونشي هكذا، كان مبرونشي هكذا. فيه دو زيكرو، فيه واحد من وواحد من. هاي كان هكذا بهاد الطريقة، واحد من وواحد من. بون تو دابور باش تلحق نتا تنحي هادي، تو دابور لازم تنحي الكوفر اللي كان هنايا، اللي هو هاوليك لو كوفر. الكوفر هدايا كيفاش باش تنحيه؟ شوف، راك تشوف هذا المسمار هذا اللي راه هنايا عنده ان سيستيم هنا. شوف، استنى تشوف نجيب تورنافيس باش نوريكم مليح مليح. استنى تشوف الخوط هنايا، شوف فوالا. شوف باش تفهموني مليح كيفاش باش تنحي الكوفر هذا تاع لا ماشين لافي. استنى نسقم التصويره باش تبان مليح. فوالا يفو لو ديكليبسي. كيفاش ديكليبسي؟ باك تشوف هنايا المسمار كان خارج وحاكم. يفو لو ريكولي. كي باش تريكولي المسمار راك تشوف هاد لابارتي هادية لازم تجوز في هاد الثقبة تاع البلاستيكة هادي لازم تجوز. هادي قبل ما جازت كانت مكروشية. راك تشوفوا إلا روماركيتو هنايا، فيها شغل ان جور دو كروشي. استنى تشوف نوضح التصويرة، ما حبشت توضح التصويرة مليح. هذا سي ان كروشي كان حاكم، باش تفهموني مليح، كان حاكم الجهة اللي منايا. كيفاش باش دير؟ تجي لهاد لابارتي هنا باش تورنيفيس ولا تعبزو افيك دو زوتي. واحد تعبز به باش هذا يحبط شويه باش يجوز تحت لو بون، تحت لو ترو. لو كان ما تعبزوش هدايا، هاد لابارتي هادي شوفوها هنايا، هذا الكروشي كان منايا. لو كان ما تعبزوش وطبع باش يخرج ما تقدرش تنحي الباب هذا. هذه واحده طري ديفيسيل. يا الله. ثانيا هنايا روحوا تشوفوا هنايا واش كاين تقابي هامليك. مور ما نحينا الكاش انا وريت لكم كيفاش تنحوا الكاش، ومن بعد كي تعاود ترجعوا تعاود طبع له المسمار هذاك يدخل ويكروشي. هذا في الكاش الاخر. هنا شوفوا واش كاين، هادوما يدخلوا فيهم دي كروشي 4 كاين 2 3 4. كيفاش باش كان ما كاش لي فيس، كيفاش باش دير؟ كي طلعوا منا، فهموني مليحه، كي طلعوا منا شويه يطلع هكذا ومن لهيه يقعد مكروشي. واش دير؟ دب اضربوا يخرجوا لي كروشي اللي هما هامليك لي كروشي. دوك نوريهم لكم. هامليك ها واحد، ها لو كروشي، ان كروشي، دوزيام كروشي، troisième crochet. Où est mon doigt? Je le vois plus. Troisième crochet avec le quatrième هذا. هذا لو كان ما ديرش هاد لا ميثود، لو كان ماشي كي ديكاليه منا، لو كان كي ديكاليه منا تقعد تفرسي من هنا تفرسي بقوه، واش يصرى؟ راك راح تكسر لي كروشي. Tu vas casser les crochets. Alors la meilleure méthode pour la démonter, il faut toujours avoir le réflexe de décaler de cette manière un petit peu. Ensuite, décaler شوية. Ensuite, donner des coups. Il va se décrocher. Au lieu qu'ils sont accrochés, tu vas les décrocher. Les crochets ils vont sortir de son repère d'une manière très intelligente sans casser les crochets. فوالا هذا هو. على كان هذه اللي حبيت ندير لكم هذا الفيديو باسكو مخصوص في اليوتيوب، ما صبش بزاف في اليوتيوب وبدون اطاله. ومن بعد كي نسقمها وتولي تمشي راني نعيط لكم. السويتش هذا راه يدور في الفيد.
وهذا بسيط معاه باش نحيتو، كان لاصق في هذاك لو بروغراماتور. بسيط معاه تالمون لي بسيط معاه j'ai utilisé la pince à étau et abro le comment dirais-je, c'est pas le décapant هذا يقولوا له le يا ربي نسيت اسمه كيفاش يقولوا له هذا anti crash. Voilà, j'ai utilisé l'anti crash et j'ai utilisé la pince à étau. Et attention, parce que vous êtes en train de travailler sur des objets en plastique, il faut savoir comment serrer l'étau, sinon vous allez bousiller le bout. Et voilà le problème, pourquoi je l'ai trouvé très difficile à retirer. Voilà, vous voyez le calcaire, voilà, plein de calcaire. Voilà, c'est pour ça. Bon, درك انا حنشري واحد ومن بعد كي نسقمها وتنجح راني ندير لكم دوزيام فيديو. بقاو على خير، صحيتو. السلام عليكم اليوتيوبر. فوالا جو سوي دو روتور. راني كملت لا ريباراسيون تاعي بالصحة والهنا. حبيت نعطيكم برك معلومة بلي هاد الخيوط هادوما ما كانوش محكومين بهذه الطريقة بشرطيطهم، كانوا محطوطين نورمال عادي. الور شوف، من اخطر لي ريباراسيون اللي ديروهم تاع الالكتروميناجي سي بيان لا ماشين ا لافي، باسكو لا ماشين ا لافي عندها تريسيتي منا وعندها الماء منا، فهمت؟ وهذا هو الخطر، هذا هو لو بلو دونجورو، لو avec l'électricité. On peut jamais, on sait jamais qu'est-ce qui peut se passer. Il faut pas laisser les fils électriques, et j'ai soudé les fils électriques, il faut pas laisser traîner dans ce bac, parce que dans ce bac, faites le bac hada, il y a un passage de l'eau qui passe. On sait jamais si il y a un trou dans ce tuyau, le bac il va se remplir de l'eau. Je sais pas si ils ont mis des ouvertures pour l'évacuation de l'eau. Apparemment il n'y a pas des ouvertures, c'est un bac fermé. Alors c'est très dangereux de laisser les fils électriques traîner, soudés, surtout de cette manière, ils sont soudés. Malgré que vous mettez le chartéton, ça ne suffit jamais. Il faut toujours travailler en haute sécurité, parce que vous savez que l'eau et l'électricité, c'est un danger, est égal au danger mortel. Voilà, il faut bien les éloigner. Même si le bac il se remplit de l'eau, il n'y a aucun souci. Les fils ils sont loin, sans aucun problème. Voilà le dernier essai, c'est la dernière vidéo. Voilà, ça marche. J'ai pas encore mis la courroie. La courroie, je vais la placer tout à l'heure, hors vidéo. هذيك لا كوروا، هذيك لا كوروا دوك شويه نبلاصيها، هذيك voyez la courroie, هذيك voilà, elle marche très bien, impeccable, voilà, très bien, elle marche. Bon, alors voilà le matériel que j'ai utilisé pendant cette travaux. Et voilà. Merci de votre attention. J'aime, abonner, partager. Merci beaucoup. Au revoir. À la prochaine.